افتح يا ترند، انا جيت. قلت ما ينفعش يعدي بقى الترند من غير ما اعمله يا جماعه. مكشكشه. هعملها لكم بطريقه سهله وبسيطه خالص. يلا بينا نبدا. اول حاجه كده هنعمل السيرب بتاعها. كوبايه من السكر عليها كوبايه من الميه بس كده. مش هنعمل اكتر من كده. هنحط عليه كمان عصره ليمونه وهنحطه بقى على النار. اول ما يغلي هنهدي عليه النار خالص لحد ما يتقل كده معانا، لان هو السيرب بتاع الجلاش بيبقى تقيل حبه بسيطه. تمام. بعد كده بعد ما غلي هسيبه بقى واحط عليه باكو فانيليا واسيبه يبرد. بعد كده هعمل الكريمه. كوبايتين كبار من اللبن، عليهم معلقتين كبار من الكاسترد البودره. تمام. هقلبهم بقى كويس جدا كده بالشكل ده. افضلي قلبي قلبي لحد ما يدوب معانا قبل ما نحطه على النار. بعد كده هاخده بقى على النار. هفضل اقلب فيه لحد ما يتقل معايا. افضلي قلبي قلبي لحد ما يتقل معايا. واحنا عايزينه كريمي، مش عايزينه متماسك قوي. تمام بالشكل ده. بصي الطريقه دي حلوه قوي. مش عايزينه يتقل يا جماعه معانا ويبقى كتله كده، لا احنا عايزينه يبقى كريمي شويه. خلاص كده انا خلصته. شلته بقى من على النار وحطيت عليه مكعبين من الشوكولاته البيضه. هيدي بقى طعم المكشكشه، هيوديها في حته تانية. مكعبين شوكولاته. افضلي قلبي قلبي لحد ما تسيح معاكي. هنسيبه بقى على جنب يبرد قبل ما نجهز ايه الجلاش بتاعنا. معايا لفه من الجلاش. هجيب كده صينيه وادهنها بقى بالسمنه، سمنه او زبده انت تحبيه. تمام. هدهن بقى صينيه كويس جدا بالسمنه. وبعد كده هجيب ورقتين او ورقه بورقه وابدأي ادهني، يعني اللي انت تحبيه. تحبي تدهني ورقه بورقه ماشي تمام. انا كان بيطلع معايا ورقه ورقه فكنت بدهنها بالشكل ده. كل ورقه بدهنها، كل رق بدهنه بالشكل ده. هجيب بقى ورقه تانية وهحطها بالشكل دوت. وهبدأ برضو ادهنها كده بالسمنه البلدي بالشكل ده. وبعد كده بقى لحد ما اخلص نص الطبقه بتاعه الجلاش هحط بقى الكريمه اللي احنا عملناها مع بعض. شايفين ما شاء الله سمكها حلو ازاي وكريمي حلوه جدا جدا. هنزل بقى كده. وعايزه اقول لكم طعمها الشوكولاته مخليه طعمها تحفه وحلوه قوي قوي يا جماعه، تحفه. تمام. يعني هسويها بقى. وبعد كده هجيب بقى بقيه لفه الجلاش. هبدا اكشكشها كده بالشكل ده كاننا بنعمل مروحه، زي ما كنا بنعمل المروحه الورق بتاع الزمان. حلوه وسهله جدا بالطريقه دي. وهنبدا بقى نرص كده بالصينيه زي ما انتم ما شايفين بالشكل ده. ابداي رصي كده الصينيه بتاعتك. وهعمل معاكم كمان واحده. تمام. هقول لكم بصوا بنفضل كده نكشكش كده الورقه. تمام. بس انا بعمل كل ورقتين مع بعض بصراحه، مش ورقه ورقه. زي ما انتم شايفين بالشكل ده. هفضل اكشكش فيها واحطها بقى وارصها وارص الصينيه كلها واخلصها زي ما انتم شايفين كده. وادهنها بالسمنه بقى الوش كله ادهنه. وطبعا انا كنت مشغله الفرن على درجه حراره 200. هتقعد في الفرن حوالي نص ساعه. لو الفرن بتاعك ما حمرش الوش ممكن تشغلي الشوايه، يعني ايه تقريبا دقيقتين بس. خلي بالك لان الشوايه ممكن تحرقه. لكن انا الفرن بتاعي خدت معايا نص ساعه وكان الوش احمر بالشكل التحفه ده. طلعتها بقى والسيرب كان برد وهي سخنه. حطيت عليها السيرب اللي احنا عملناه مع بعض. ما شاء الله السيرب مظبوط جدا، مش كتير كده ومعومها، لا كانت حلوه قوي. وكان السيرب مظبوط وهي كان طعمها تحفه. حلوه جدا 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 يا جماعه، جربوها. هي بصراحة تستحق التجربة. بس ما تستحقش ان هي تتباع في المحلات. يعني الصينية دي تقريبا بتتباع في المحلات ب 400 جنيه. لا هي ما كلفتناش اي حاجة في البيت بصراحة. بسيطة وسهلة جدا وطعمها حلو قوي قوي. جربوها ان شاء الله تعجبكم. متنسوش بقى لو الطريقة بتاعتي عجبتكم طريقة سهلة ومبسطة اعملوا لي لايك وقولوا رأيكم في التعليقات. ومع السلامة.